انسان كيتسب كيتعاير كيرد، سالينا، هذا الحق ديالو يرد بالطريقة والاسلوب اللي بغى. ما بغاش الويد، ما بغاش الرجاء، بالنسبة ليه هو الرجاء ما غاديش كاس العرش، حقه يفكر كيف ما بغى، وحقه يقول بان الرجاء ما بغاهاش دي، هو ما بغاش دي كاس العرش، حقه. كيف ما انتم دابا انا باغي نشجع سميتو المباركي، باغي يشجع ممثل كره القدم الجنوب افريقيا، والاخر باغي يشجع سان داونز، حتى هو حقه ما بغاش الرجاء. علاش الحق ديالو بغيت تحيدوا ليه حقه؟ بالنسبة لي هو كيشوف بان الرجاء ما غاديش دي كاس العرش، ولا هو باغي الوداد دي كاس العرش، ولا باغي اي فرقه اخرى، حقه. ما تدخلش في حق الناس. كيف ما انت حقك انك تقول، واخا انت ما عندكش الحق، وحتى واحد ما عنده الحق يسب شي واحد، هو كتسبوه كيعيروه كيرد عليكم. الا ما كنتيش قاد على الرد ديالو ما تسبو ما تعيرو ما يردش عليك، سالينا. هذا المنطق ديال هذا السيد، يا تقدوا عليه وتمشيو معاه في هذا ال rythme حيت هو ما غيعياش، يا كل واحد يحترم نفسه ويدخل سوق راسو. اما تسبوا تعاير الناس وما تبغيوش يردوا، وفاش يردوا شنو الراي ديالك؟ حيد الفعل باش نحيدوا رد الفعل، باش كل واحد ياخذ الحق ديالو. كاينين شي حوايج اللي فاش كتبدا ما كتساليش، غير كتبدا ما كتساليش. ايتمنى كايتمنى كشخص كرئيس ككذا كيدير الخدمة ديالو. كاينين واحد الفئة اللي غاده في هذا الفيلم، هو ما يسمحش في حقه، كيف ما انتم ما بغاش يسمحوا حتى هو. بالنسبة ليه انتم كتعايروه كتسبوه، هو كيرد عليكم، مرة يحقركم مرة ما يبغيكمش تكاليفاو، وبقاو غاديين معاه حيت واحد قال لكم لا هادشي كله ما خصوش يكون، هادشي ما خصوش يكون. انا متفق معاه ما خصوش يكون. انا علاش كنهضر على الحاج؟ انا علاش كنهضر؟ انت حقك تعايرو تسبو. لا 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 لا، وتا هو حقه يجاوب. غير مقبولة، غير مقبولة. انا كنقول بان خاص يدار حد لهادشي. شوف حد، واحد غلط واحد ما غلطش، ولا انت بديتي ولا الاخر بديتي، خاصو يدار حد لهادشي. مسؤول كمسؤول على فريق، هذا انا بالنسبة لي خاص يدار حد، والامور ترجع الى مجراها الطبيعي. الحاج لحقاش حتى حاجة. الحاج شوف الحاج، حنا تمنا كنعرفوه السيد un grand monsieur. الا شتي شنو وقع في الماتش ديالهم في لعبوا في d'honneur، وال terrain كله اصاحبي بمسؤولينه بكل شيء كيسبوه كيعيروا. عادل وحشومه والبساله هذه. انا كنقول لك هادشي وبغيتي يسكت، علاش يسكت؟ لا شوف انا شكون انت اللي يسكت؟ شكون انا كنقول؟ اسمح لي، هذه بساله. راه واحد الوقت خاص الصلح، واحد الوقت خاص هادشي اللي كاين. لحقاش هادشي راه غادي يضرها بالكرة. انا ما دابا بالكرة كيف ديما كيقول لي القجع فاش كان منتخب وطني مع واحد كيقول لي شتي هاد اللعابه وهاد الوليدات اللي عندنا اي فرقه في العالم نضربوها. oui ودرنا نهار اللي جاب le bon profil، جاب وليد باللمسه ديالو، راك شتي الحال. خاصك تكمل سالينا. كاين عندك شي حاجة ناقصه، الظروف كانت شي حاجة شي حلقة مفقودة. حنا بدينا انت باش تعرف راني راه معاك الحاج. فاش جات بدينا الغرض. هاد الخدمة هذه اللي كنديروا حنايا، نعطيك مثال صغير. حنا داز معنا الصباح، داز معنا سعيد شيبة، ياك اش قال لك؟ قال واحد القضية مهمة هو اللي عطاتنا القوة، وهاد القوة منين جبناها؟ ماشي واحد فاق الصباح باش يضرب مالي، ولا واحد الصباح مشى وصل quart de finale ديال كرة قدم ال mini-foot، وصل ال quart de finale، ولا لا راه الخدمة فين جاية؟ اش قال لنا هو السي سعيد شيبة الصباح؟ قال لك السي عادل حنا لعبنا 3 الماتشات مع السنغال ولعبنا 2 ماتشات مع مالي. اذا هاد الوليدات oui الخدمة اللي كدير الجامعة عندهم oui كتقول لك اجي حنا غنلعبوا Coupe d'Afrique مع من؟ مع مالي، سير اخويا تلعب مع مالي، غتلعب مع السنغال، سير اخويا تلعب مع السنغال، الدريات غادي تلعبوا Coupe d'Afrique مع نيجيريا، سير لعب مع نيجيريا. المنتخب ديال ال mini-foot خويا غطيح في quart de finale ولا demi-finale مع من؟ مع البرازيل، اجي البرازيل، غتلعب مع الارجنتين، اجي الارجنتين. راه كتهيئ الخدمة هذه، الخدمة تصحاب فيق الصباح ويجي ولعب وصل quart de finale. شوف العمل اللي كنهضروا الخدمة هذه الجامعة، العمل اللي كنهضروا ما شوف اللي بغى يتكلم على داك الشيء اللي كدير الجامعة، اما يتكلم على الجامعة مزيان ولا يسب فمو يسكت، لحقاش حنا كنتكلموا على عمل الجامعة في واقع. c'est normal. انا ما كنتكلمش على جامعه، حنا ما كنحلموش، حنا راه الواقع واقع راه هو اللي كنهضروا عليه. كيف les matchs amicaux شفتي كيف الاختيارات، شفنا حنا كانوا اختيارات ماشي هي هذيك في ال U23 ولا باقي تعقل عادي. oui قلناها، قلنا بان الاختيارات ماشي هي هذيك. وشوف كيفاش ردة الفعل ديال الناس مسؤولين مع وليد. قال لك انه ما عندهم، خاصهم يديروا عناصر اللي هذيك ال U23 اللي تكون بالقيمة ديال الفرق المغربيه، surtout les équipes nationales. حتى وليد هز ال niveau، كلشي تبعو. اه oui. هز ال niveau المنتخب. وما هزوش بوحدو. هي c'est normal، c'est normal. شوف، le casting مهم. voilà. شو دابا انا كنهضروا على سعيد شيبه. سعيد شيبة يمكن في السنة الكره كان واحد من احسن المحللين في beIN Sport، كنا كنتفرجوا فيه. السيد كيفهم في الكره، لعب الكره في haut niveau، لعب جوج ولا ثلاثة ديال coupes d'Afrique، لعب coupe du monde، لعب في ال haut niveau، دار capitaine في الصبليون، دار capitaine. مزيان مزيان. اشوف، الاخلاق والتربية ما عندنا ما نديروا بها، حنا عندنا الخدمه. الاخلاق راه مارادونا ما كان عنده الاخلاق، داز احسن لاعب في تاريخ الكره. ما يكونش مكون. هي الكره خص الخدمه. ما خاصش ياخذ des jeunes ويقول لهم. ها اش نجي معاك. الا ما كانش الاخلاق، كيفاش غادي هو يعطي واحد المثال؟ le casting الحاج. oui. دابا هاد الشيبة راه جا البطولة ودرب جوج، ثلاثه، اربعة الفراق. التجربة هذيك. ما نجحش، ما نجحش، ولكن نهار اللي القجع شاف بان هذاك السيد راه بهذيك les qualités اللي عنده، بالهدوء ديالو، بالتجربة اللي عنده، غيصدق هنا في هاد U17. وبزاف الناس لا بقيتي عاقل، نهار اللي خرجوا راه شي باش U17، راح يوسف حجي مشى ل U23، اش دربوا، اش فعلوا، اش تركوا. ها le casting، ها le casting مهم الحال.